السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله. إن شاء الله في الفيديو دون هنتكلم عن تسييل الورنيش، إزاي نشيل تسييل الورنيش. الكلام دوت مشروع عملي هتلاقوه في علامة آي فوق، إزاي تشيل تسييل الورنيش. والفيديو دون تكملة للفيديو اللي فات اللي هو أسباب تسييل الورنيش دوت فيديو هتلاقوه في التعليق المثبت. في الفيديو دون هنعرف ان شاء الله ازاي نشيل تسييل الورنيش. لو الورنيش سيل معانا ازاي نتعامل معاه، ده بعد ما العربية خدت السخن بتاعها ونشفت تماما. والكلام دوت الاسباب والعلاج موجودين عملي في علامة اي فوق، نعتمد على بركة الله نشوف ازاي نتعامل مع التسييل بشكل سليم علشان خاطر ما تشلعش مننا او حتة الورنيش اللي هي عاملة الدمعة دي تتشال مننا او حاجة. طيب بالنسبة لتسييل الورنيش طبعا انك تشيله طرق كتير جدا وناس بتشتغل بطرق كتيرة، ولكن احنا هنقول المفضل بالنسبة لنا ايه وايه هي الخطوات السليمة. بصوا كده رجالة، نتكلم كده برضك ايه يعني كلام بالبلدي عشان خاطر نفهم بعضنا، لان اللغات كتيرة واللهجات كتيرة. انت معاك باب او اكرة او في حرف رفرف حصل تسييلة، انت داخل تشيل تسييلة. اول حاجة كده قبل ما تخش على التسييلة دي تسمي الله، تتوكل على الله وتعمل لنفسك كده خطة. انا التسييلة اللي انا داخل اشيلها انا داخل اشيلها، لكن ممكن تكشف مني. انت مش داخل 100%، يعني وانت داخل كده اهو تخلي عندك ايمان كده اهو وترضى باللي هيحصل. التسييلة دي شلتها تمام الحمد لله، كشفت مني وانا بشيلها الحمد لله، قدر الله وما شاء فعل. فانت تكون داخل كده عامل حسابك، يعني تخلي عندك شوية باور كده تستحمل صدمة ان هي لو كشفت يعني منك لا قدر الله او حاجه. ما تخشش بكل طاقتك وكل تركيزك على التسييله، تقف لها كده هون، مش تثبت نفسك كده، لا خليك لاين معاها. كشفتي ماشي، انا كده كده عامل حسابي ان انت ممكن تكشفي معايا. طيب نخش بقى على الشغل العملي. انا معايا التسييله. اهم حاجه في التسييله لازم تجف جفاف كامل. ليه؟ لان احنا عارفين طبقه الورنيش نفسها، يعني احنا رشينا الدهانات وادي طبقه الورنيش اهي. عندنا بقى التسييله عامله كده اهو. طبقه الورنيش دي نفسها حتى لو هي خدت سخن في الكابينه وانت جيت تاني يوم علشان خاطر تسحق الورنيشه دي وتلمعها بدون التسييل، ما ينفعش. هي لسه ما جفتش الجفاف الكامل اللي هو يخليها صلبه، اللي يخليها قويه. دوت بالنسبه للفيلم الصغير ده. طب اشحال بقى الورنيشه ديت اللي هي التسييله دي محتاجه وقت اكتر من الوقت اللي هتاخده الطبقه دي. ليه؟ هنفرض ان الطبقه دي مثلا عامله 50 مايكرون، الطبقه دي ممكن تلاقيها عامله بتاع 150 مايكرون او ممكن 200 مايكرون حسب التسييله. وفي تسييل بسم الله ما شاء الله بتكون احجام يعني. فديا محتاجه وقت ضعف بكتير. ممكن السخن بتاع الكابينه نفسه ما يكونش كفايه ان هو يخليها تتصلب. انك تفكر انك تشيلها سواء بالقطر او بالكاوتش او بالميه او بالالماظ او بالمعجون مش هينفع، لان هي لسه طريه. ممكن انت تخش تجازف فيها وتسيسها، لكن الاساسيات بتاع شيل التسييله لازم تسخن على التسييله كويس. ما تكتفيش بالسخن بتاع الكابينه، تجيب الهيتر وتسخن على التسييله. طيب انا معيش هيتر وشايف ان هي نشفت تمام، عايز اتعامل معاها. احنا بنتعامل مع التسييله دي ازاي؟ عندنا قطر ومعجون وهكذا. هنخش مع اول حاجه كده هو القطر، ودي الطريقه المفضله بالنسبه لنا. بنتعامل مع التسييله بالقطر. يعني ادي انا التسييله معايا هي ايا ما كانت بتبدا اللي انت تشيل بيه القطر. اللزق مهم جدا في جميع الخطوات دي. لو انت مبتدئ على التسييل يعني وعاوز تشيل تسييله، بتجيب اللزق بتاعك اللي هو التيب، بتبدا اللي انت تلزق تيب حوالين التسييله، بحيث ان انت وانت بتحرك القطر يمين وشمال
وانت بتحرك القطر يمين وشمال ما يجرحلكش في طبقه الورنيش اللي حوالين التسييله. طيب التسييله معاك انت لقيتها يعني خايف تمشي عليها بالقطر وتكشف منك، انا شايفها عاليه، تعمل ايه؟ تبعد بقى القطر دلوقتي. ليه؟ لو مشيت القطر ممكن ياخدها لك ويشيلها، لان هي من فوق ممكن تكون معاك لسه حنينه طريه وانت خايف من القطر. في الحاله دي تلزق حوالين التسييله، الكلام ده قلنا عملي هتلاقوه في علامه اي فوق. تلزق حوالين التسييله باللزق بعد ما انت سخنت على التسييله وحطيت ضفرك كده على التسييله نشفت تمام، وتبدا تجيب حته صنفره 2000 او 1500. واحيانا احنا عن نفسنا ممكن بنشتغل لو التسييله جامده كمان ممكن نجيب لها 320 او 800، ولكن ما ننصحكش انك تعمل كده. انت خليك في ال 1500 او ال 1000. ليه؟ لان انت هتدرج، انت هتضرب ايه؟ يعني احنا احيانا بنضرب صنفره 800 وبعد ال 800 1200 وبعد ال 1200 2000 ونبدا اللي احنا نلمع. فانت هتلزق حوالين التسييله اللزق بتاعك تمام علشان خاطر وانت بتصنفر بالكاوتشه ما تشيلش او ما تجرحش في الورنيش السليم اللي هنا وهنا. انت محتاج تشيل دون بس، فهتلزق حوالين منها باللزق وتجيب الصنفره ال1000 او ال800 على الجاف مش بالميه. احنا مش بنفضل، انت ممكن اي نعم تشتغل بالميه هنا هون لان بطبيعه الحال انت ملزق حوالين التسييله. طب احنا ليه بنقول مش بنحب الميه؟ لانك الميه دي لو انت مش ملزق حوالين التسييله بتيجي تغسل بالميه وتصنفر بالكاوتش، وانت بتصنفر ما بتشوفش انت بتصنفر في ايه. انا بصنفر في الورنيشه دي ولا بصنفر في اللي جنبيها؟ بتلاقي نفسك بتصنفر في الاثنين ونتيجه الميه اللي انت عمال ترشها انت مش شايف. فاللزق في النقطه دي هيحميك من الكلام دوت. طيب انا مش ملزق لزق، يبقى الافضل هنا صنفره على الناشف، 800 على الناشف على الكاوتشه او البلوكه، وتبدا اللي انت تصنفر على التسييله. ليه؟ وانت بتصنفر على الناشف هيكون باين لك قصاد عينيك اللي انت بتصنفره بس، ولو الصنفره على الناشف جت على الجزء اللي هو السليم ده هتشوفها. ليه؟ انت شغال على الجاف دي عماله تنزل زي البودره قصادك. انما وانت بتصنفرها على الناشف كده هون لو فكرت تطلق ميه هتلاقي الميه خلت كله لمع في بعضه، عينك هتزغلل مش هتشوف انت بتصنفر في دوت ولا في دوت، تلاقي نفسك عمال تاكل في ده وده وهتشيلها، لكن هتيجي تمرقها من الجنب هتلاقيها عامله لك ريجه. ليه؟ لان انت عمال تاكل في ده وده، انت ما اكلتش في ده بس، انت مطلوب منك انك تاكل في النقطه العاليه دي بس. فاحنا شغالين دلوقتي بالقطر، لزقت حوالين منها وكلت العالي بالكاوتشه والصنفره ال 800 او الصنفره ال 1000 او ال 1500. خلاص انت كده هون قربت للزق او للسطح. في الحاله دي بقى تشيل اللزق، تبدا اللي انت تشيل اللزق وبحرفيه بالقطر وتبدا تمرق التسييله وتمشي صباعك عليها كده اهو. انت بنتيجه الكاوتشه خليت التسييله بقت عامله كده اهوت، بدل ما كانت عامله كده لا انت خليتها بقت عامله كده اهو، عاليه شويه صغيرين. ابدا بقى هنا هون اشتغل بالصنفره الانعم بقى اللي هي ال 2000. انت قعدت تاكل مثلا بال 800 او بال 1000 بعد كده ال 1500، خلاص فاضل لي سنه صغيره عاليه. تبدا بقى بالقطر وتبدا بالقطر تروح وتيجي يكون قطر جديد حامي ما يكونش مشرشر عشان ما يخربشلكش، وتبدا اللي انت بالقطر وتساوي وتاكل الزياده. وانت بتعمل كده بالقطر ده عملي هتلاقيه على القناه عندكم فوق في علامه اي. تبدا اللي انت تشيل الزياده بالقطر. طيب انا خايف اشتغل بالقطر، تبدا اللي انت تجيب الكاوتشه والصنفره ال 2000 وتبدا تسايس وتركز بتركيز. كل دون انت شغال وعامل حسابك ان هي ممكن تكشف منك في اي وقت، تمام؟ وتبدا اللي انت بالصنفره ال 2000 تمشي بقى كله في قلب بعضه. بعد ال 2000 تبدا اللي انت تلمع بالكومباوند الناعم وخلاص. على كده هو ان شاء الله مش هيخلوها اي اثر. بعد التلميع جيت تمره لقيت لسه في ريجه صغيره، ماشي، عاوز تجيب القطر وتبدا بحرفيه تشيل الحته المريجه بالقطر كده اهوت. عملي قلنا في علامه اي فوق ازاي تشتغل بالقطر. تبدا بالقطر كده اهون تشيل الزياده دوت. طيب انا مش عايز اشتغل برضو بالقطر بالكاوتشه، عايز امشيها على كده. انت وهواك وانت وخيالك وانت وحسب
تسليمك العربيه دي بتاعتك او بتاعت حد هو يعني هيستلم على الوضع او ايا كانت، ولكن بالكاوتشه تبدا اللي انت تساوي وبعد كده تلمع تاني ان شاء الله الامور هتبقى تمام. طيب بالنسبه للكاوتش، الكاوتشه على الجاف نفس القصه، انا مش عايز اشتغل بالقطر ومعايا التسهيله، يتسخن عليها كويس قوي، تسخن على اهم حاجه التسخين، التسهيله دي تتصلب، بس ما تسخنش على التسهيله بعد ما رشيتها، التسهيله دي بتسخن عليها تاني يوم او بعد ما التنر يتبخر منها تماما، لان التسهيله قلنا في الفيديو اللي فات بتاع الاسباب التسهيل، لو التسهيله خدت سخن في الكابينه او بالهيتر هتبدا ان هي تنفس، لان بيكون في تنر جوه لسه ما طلعش. فانت معاك التسهيله جفت وتمام وعايز اشيلها بالكاوتشه على الجاف، هتجيب البلوك بتاعك وتركب الكاوتشه على الجاف وتبدا اللي انت تلزق حوالين التسهيله، او لو انت محترف مش ضروري تلزق، تبدا اللي انت تشيل في التسهيله في العالي وانت على الجاف، هتنزل لك زي البودره وتنفخ، هتلاقي نفسك اللي انا صنفرته بس هو اللي بيتشال، واللي جنبيه اللي انا عمال اصنفره ده بيتشال، وهنا مجرد ما الكاوتش او الصنفره هيجي هنا اهو هتلاقي الخربشه بانت لك هنا اهوت. لكن لو انت بتطلق ميه والصنفره جت هنا الخربشه هنا مش هتبان، فضروري جدا مهم الجاف. حتى لو انت هتشتغل على الجاف في الاول وعايز تكمل بالميه ماشي مفيش مشاكل، لكن ابدا بالجاف بصنفره. ثم ممكن حد يقول انا الصنفره ال 1200 على الجاف او ال 2000 على الجاف مش هتاكل، ابدا ب 800 مش هيجرى حاجه، انت كده كده معاك ثيكنس عالي يعني، وانت بتاكل هيستحمل معاك ال 800 عادي، وتبدا اللي انت يعني انا مش عايز اقول لكم انا احيانا ساعات بخش بال 320 لو التسهيله عاليه يعني. اهم حاجه دماغك، التسهيل دون تشغيل دماغ، لانه مش من المفروض ان يحصل تسهيل. قلنا في اسباب في الفيديو بتاع اسباب التسهيل ايه، تبدا اللي انت بالكاوتشه على الجاف تشيل التسهيله وبعد كده هون تبدا بقى تسايس وهكذا. وفي ناس نفس الموضوع بالميه، لو عايز تشيلها بالميه، لكن الميه قلنا مشكلتها ايه، في ناس بتجيب حاجه اسمها الماظه، الماظه دي عامله زي ايه، شفتوا المبشره، المبشره بتاعت الخضروات بيكون ليها سنون كده، هو مكان ما انت ما بتبشر الخضار سواء هتبشر خيار او قوطه وهكذا، حاجه زيها اسمها الماظه كده، بتكون مع السمكريه، بتكون زي عدله كده اهو ومشرشره، اي حاجه بتمشي عليها كده اهو بيكون عندها هنا سنه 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 وهكذا، مجرد ما بتمشي كده اهو بتبدا ان هي السنون دي تاكل. حاجه زي ايه، شفتوا مكنه الحلاقه اللي هي المكنه الشفره دي بتاعت الحلاقه، بيكون فيها كذا موس كده اهو، احيانا 2 و3، حاجه زيها كده اهو بتبدا ان هي تمشي على التسهيله وتاكل، وبعد ما بياكل بيها وهكذا المبرد ده او الالماظه دي بيبدا يصنفر بالصنفره ال 2000 ويلمع. وفي ناس بتطبق المعجون، يعني ايه بيطبقوا المعجون، يعني عندهم ادي التسهيله طبقه الورنيش اهيت وادي التسهيله، بيجيب قشره يجيب معجون الاستوك عادي، او اي المعجون اللي هو بيشتغل بيه دوك وحنين عشان خاطر الاستوك قوي، بيبدا ان هو يمعجن الحته دي كلها. ادي المعجون نزل وعادي على التسهيله ونزل هنا اهو، علشان خاطر لما يجي يصنفر التسهيله لو الكاوتش خبطت منه هنا اهو ما تجرحش الدهان اللي هنا اهو، وهو بيصنفر في التسهيله بيشيل المعجون كله مع التسهيله ويساوي الدنيا ببعضها. لكن الموضوع ده يعني مجهد بصراحه، قول لنا انتوا رايكم ايه بالنسبه لموضوع المعجون ده، بيكون مجهد، ويعني بعد ده كله احتمال جدا كبير جدا بردك تلاقي التسهيله كشفت او حاجه. اهم حاجه التسخين، وفي نفس الوقت هو بيحط المعجون ده عشان الكاوتشه لما تنزل تلاقي حاجه هنا تسند معجون يسند عليها وهنا معجون يسند عليها، ما تقعدش الكاوتشه تلعب منه وتاكل هنا وتاكل هنا وتكشف منه. فالموضوع ده كله انت بدل ما تحط معجون علشان خاطر الكاوتشه ما تهربش منك هنا او هنا، انت حط لزق، قلنا تحط شريطين لزق هنا وهنا هون، وتبدا اللي انت تصنفر التسهيله، ولو الكاوتش هربت منك جت على الناحيه دي هيكون فيه طبقه لزق حامياها. ادي الفكره رجاله، وننصحكم تشوفوا الفيديو بتاع اسباب التسهيل، فيديو نظري زي كانون في التعليق المثبت، واسباب اسباب تسهيل الورنيش، اسباب تسهيل الورنيش عملي، وعلاج التسهيل انك تشيل التسهيل زي ما شرحنا بالقطر والصنفره عملي، هتلاقوه في علامه اي فوق. عندك اي اضافه انت بتشيل بطريقه معينه جديده مختلفه عن اللي احنا قلناه تسيبها، سيب اضافتك في التعليقات علشان خاطر اخواتك يستفادوا معاك
بالمعلومه. يعني اي اضافه، اي تصحيح، اي حاجه، من فضلك تقول في التعليقات رايك ايه. الفيديو عجبك اعجاب على الفيديو علشان خاطر الفيديو يوصل للغير، وتعليق حلو منك كده برضك هيساعد على انتشار الفيديو. ما تنسوناش في الدعاء. كان معاكم اخوكم احمد جمال، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.